عباد الله، إن للاتباع مكانة عظيمة، إن للاتباع مكانة عظيمة ومنزلة كبيرة في دين الله، فهو الغاية من إرسال رسول الله. قال الله جل الله: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. وعلى قدر اتباع المرء يوزن إيمانه وتتفاوت منزلته، ولذا تضافرت الأوامر الإلهية على لزوم متابعة النبي صلى الله عليه وسلم، إذ جعل الله اسم النبي صلى الله عليه وسلم مقرونا باسمه تعالى في أشرف كلمة وأعظم ركن في الإسلام، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وقد أمر الله بطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم في أكثر من 30 موضعا من القرآن، وقرن طاعته بطاعته، وقرن بين مخالفته ومخالفته، كما قرن بين اسمه واسمه، فلا يذكر الله إلا ذكر معه. قال سبحانه: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إنا نقتدي ولا نبتدي، ونتبع ولا نبتدع، وإن أفضل ما تمسكنا به الأثر. وقال سفيان رحمه الله: لا يستقيم قول إلا بعمل، ولا يستقيم قول وعمل إلا بنية، ولا يستقيم قول وعمل ونية إلا بموافقة السنة. أيها المؤمنون، إن الخير كله في متابعة الرسول، إن الخير كله في متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم، والبركة كلها في حفظ كلامه المنقول والعمل به في الفروع والأصول، فهو العلم المأمول وطريق الوصول. فالعلم ما جاء في كتاب الله وسنة الرسول، ففيهما الهدى لكل ملتمس، وهما النجاة لكل محترس، وهما الفرقان لكل ملتبس، فنورهما خير نور لمقتبس. فالسلامة كل السلامة في الاتباع، والندامة كل الندامة في الابتداع. فشريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم سفينة مأمونة، من اعتصم بركوبها نجا، ومحجة من سلك طريقها وصل إلى المنى، لأنه صلى الله عليه وسلم مؤيد بالعصمة، لأنه صلى الله عليه وسلم مؤيد بالعصمة، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فذلكم الكمال الذي لا نقص فيه، والجمال الذي لا تزوير يعتريه، والجلال الذي لا دون فيه. ففي ذلك الشفاء والمطلوب. ومن اقتدى بالنبي صلى الله عليه وسلم تجنب الآثام والذنوب، وأقلع عن القبائح والعيوب، وبلغ من رحمة مولاه المنى والمرغوب. قال علام الغيوب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.